اذا تريد تحقق احلامك لازم تسعى، لان 9:30 يعزلون. يلا ما علينا، تعالوا كلوا كاري بمطعم زنوبة، راح نعلمكم شلون تسوون الكاري بالبيت وبالمطاعم. تحمسون البصل، اذا تخلون لحم ايش ما تريدون، لحم دجاج عادي يرهم، المهم حمسوه زين، وحمسوا البوتيتا حمسه، لا تسلقوها تذبوها ويا المرقه. واهم شي الكاري ينحمس ويا البوتيتا والمكونات، والقرنفل سر رئيسي، وشوية فلفل حار. ما تحبون الفلفل الحار لا تخلون، عادي بكيفكم مو بكيفي، شعلي بيكم. المهم نقلبها زين، نقلبها بهالطريقة، اي قلبوها، خلوا المعجون وهم حمسوه. اذا ما تحمسون المعجون راح يوقف على قلبكم، توقف. وخلوا ماي حار ماي بارد، it's okay. هاي النتيجة بعد شلون ابكي طين. مطعم زنوبة 6 Mile وودورد، 6 Mile وودورد، تعال.